السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا بنشوف اعلانات على الفيسبوك لأماكن شكلها حلو جدا، بس يا ترى الحقيقة بتطلع زي الإعلان ولا لأ؟ النهاردة قررت هاخد التجربة دي بنفسي، ونزلت تاني وسط البلد بسبب إعلان لفت نظري جدا. كافيتيريا اسمها عروف، المميز فيها إنها فوق سطح بيت من التراث القديم والعمار العريق لوسط البلد. تعالوا معايا نطلع ونشوف المكان ونعرف هل يستاهل الضجة والإعلان فعلا ولا لأ. رجعت تاني لوسط البلد اللي ما بعرفش اشبع منها، بس المرة دي الخروجة مختلفة وجاية من اعلان على الفيسبوك. شفت مكان اسمه عروف وما قدرتش اقاوم الفكرة. كافيتيريا فوق سطح عمارة تراثية قديمة، يعني قاعدة في الهوا الطلق ووسط التاريخ والقاهرة من فوق. تعالوا نكتشف المكان ده مع بعض ونشوف تفاصيله جوه عاملة ازاي. اول ما وصلنا وقفنا نصور مدخل البيت، وزي ما انتم شايفين كده في اللقطة دي، البيت فعلا قديم وتراث خالص. السلالم الرخام، شكل الابواب الخشب القديمة العالية، المدخل لوحده فيه ريحة زمان وبياخدك لعالم تاني خالص. قبل ما نطلع فوق بتحس ان كل خطوة هنا بتنداس على التاريخ. احلى حاجة في الاماكن دي الاهتمام بالتفاصيل. بصوا كده على السلم، هم معلقين لوحات صغيرة فيها كلام يضحك وعبارات كروشية وكافيهات دمها خفيف. القعدة والطلعة في البيوت القديمة دي بتبقى ليها متعة خاصة، لما بتلاقي فيها لمسات مبهجة زي دي بتهون عليك المشوار. اول ما وصلنا وطلعنا فوق، ده كان مدخل المكان وبجد خطف عيني جدا. يعني المنظر زي ما انتم شايفين كده، عاملين ديكور يجنن، حائط طوب اسود عليه اضاءة نيون ملونة مبهجة جدا على شكل بالونات، وفي النص اسم الكافيه عروف. وطبعا مفيش بنت هتقاوم المراية الكبيرة اللي محطوطة في المدخل دي علشان احلى صور سيلفي. ده غير المراجيح الجميلة اللي حاطينها خصوصا للناس اللي عايزة تتصور وتعيش الاجواء. الباب ده. بصوا الجمال والشياكة، بجد أفكار تجنن. المرجحة الخشبية المتعلقة بسلاسل، والخلفيات والرسومات وشجر والورد اللي مرسوم على الحيطة بشكل شيك قوي. بجد ديكور يفتح النفس من أول خطوة، ومكان مثالي إنكم تقفوا وتتصوروا فيه أحلى صور للذكريات قبل ما تقعدوا. وانا داخله بقى لفت انتباهي الركن الجميل ده اللي كله بركه وريحه زمان. زي ما انتم شايفين معايا كده، حاطين ترابيزه صغيره عليها شويه انتيكات تاخد القلب، مكنه خياطه قديمه من بتاعه امهاتنا واجدادنا، وجنبها تلفزيون صغير احمر وراديو من بتاع زمان، ومعاهم كمان روايه. هنا بقى المكان عامل حساب كل حاجة علشان يبسط الزباين. دخلنا على ركن خاص بألعاب البلاي ستيشن، شاشة متعلقة وقاعدة رايقة ومستقلة بذاتها علشان اللعب والتركيز. عجبني جدا الرسمة اللي على الحيطة دي مخلية شكل الركن مبهج. تعالوا بقى نفرجكم على جمال الديكور من جوه. الحوائط الوانها دافيه جدا، والزرع الاخضر مدي طاقه ايجابيه للمكان. عجبني اوي دمج الخط العربي والتراث مع الديكور والمودرن والعبارات المكتوبه، والنجف الصغير المتدلي ده مدي اضاءه خافته وراقيه جدا. بجد كل ركن هنا ينفع خلفيه لاحلى صوره وفيديوهات. التصميم بجد يخطف العين. الركن ده زي ما انتم شايفين معايا كده، الحيطة مرسوم عليها اطارات وبراويز شكلها لذيذ ومكتوب فيها جمل زي بمنتهى البساطة. انا كنت سمعت ان المكان ده بيسمح للزبائن يكتبوا اساميهم هنا ويسيبوا بصمة او ذكرى جوه الاطار الفاضي ده، بس بصراحة لما لقيت الاطارات كلها فاضية ومفيش اي حد كاتب حاجة، قلت بلاش ابدأ انا واكتب، وحبيت اسيب الحيطة بشكلها المنظم الجميل ده. الميزة في الكافيه ده ان كل ما تمشي خطوة تلاقي فكرة جديدة. وصلنا الغرفة دي ولقينا تصميمها رائع ومختلف، الالوان متناسقة مع الابواب الزرقاء، وحاطين مراية مضيئة مخلية شكل القعدة فخم ومريح جدا. وطبعا الرسمة الجميلة اللي في الخلفية لشخصيات ديزني المحبوبة بتخليكي قاعدة مبسوطة وحابة تفاصيل الأوضة. بجد شابوه للمصمم اللي عمل المكان ده بمزاج. وعايزه اقول لكم على سر بقى قبل ما نطلع الكافيه الرايق ده. كنا معديين على اشهر محل حلويات في وسط البلد، طبعا عرفتوا اسمه من اليافطه، اسمه كنافه وبسبوسه. المحل ده كان عامل عروض جميله جدا، وجبنا من عنده كنافه بالقشطه، وعرض الكيلو كان نازل ب80 جنيه بس. انتوا متخيلين السعر؟ وزي ما واضح معاكم الكنافه كانت طازه واخده لون ذهبي يجنن، وشايفين القشطه من جوه عامله ازاي، بجد دايبه وطعمها خطير، وكان لازم نحل بيها قبل ما نكمل سهرتنا.
واخيرا طلعنا بره على الروف. بصوا بقى على جمال المكان وسحر وسط البلد بالليل. الفيو على الشوارع والبيوت القديمة تجنن زي ما واضح كده. الاجواء هنا رايقة جدا والهوا جميل. القعدة خشب وشيك والاضاءة فيها دفى كده ومريحة للاعصاب. بجد كان مكان مثالي لتهدئة الاعصاب ونسيان اي تعب. طلبنا فنجانين قهوة مظبوطين من الكافيه علشان يظبطوا الدماغ، وبجد مفيش احلى من كده روقان وقاعدة مع المنظر الحلو ده. لو انت طالب ونازل وسط البلد ونفسك في قعدة هادية تلم فيها المواد، فالمكان ده معمول علشانك. الدخول مجاني ومفيش اي تكاليف زيادة، وتقدر تطلب مشروبك المفضل سواء بتحب المشروبات السخنة او الساقعة او حتى الايس كريم، وتقعد تذاكر بمزاج وفي هدوء تام. واحلى حاجة بقى في كافيه على الروف، ودي ميزة بجد عجبتني جدا ونادرة لما تلاقوها في كافيهات وسط البلد، انهم بيسمحولك انك تاخدي اكلك او حلويات او اي حاجة معاكي عادي جدا. يعني بتشتري اللي نفسك فيه من بره زي ما عملنا في الكنافة بالقشطة، وتطلع تقعد بقى في الاجواء الرايقة والديكور الجميل ده، وتعيشي حياتك وتنبسطي من غير ما حد يقولك ممنوع الدخول بالاكل. تفاصيل القعدة هنا، الخشب مع الإضاءة الدافية الهادية بجد مدين للمكان جو رومانسي وخصوصية مش طبيعية. وفي القعدة الرايقة دي حبيت أوجه رسالة حب وشكر من كل قلبي لجوزي وحبيبي وشريك حياتي. ربنا يخليك ليا وما يحرمنيش منك أبدا، وشكرا على وجودك دايما جنبي ودعمك ليا في كل خطوة وفي كل مكان بنخرج فيه وكل مكان بنتصور فيه. بجد القعدة والأيام مش بتعز ولا بتتجمل إلا بوجودك معايا. واحنا خلاص مروحين وقلنا احنا كده خلصنا يومنا الجميل، لقينا ريحة الاكل اللي عند امبراطور الكبدة بتنادي علينا، وما قدرناش نقاوم بصراحة. زي ما باين معاكم كده المحل ده مكان ما يتوهش، هو جنب محطة مترو جمال عبد الناصر على طول. كنا خلاص رايحين نركب المترو، بس بصراحة ريحة الكبدة والسجق عنده خطفتنا. المكان ده جنب المترو على طول، تقدروا تطلعوا من المترو وهتلاقوه في وشكوا على طول. وطبعا زي ما انتم شايفين كده السندوتشات والكبده والسجق والعيش الطازه كانوا يفتحوا النفس، فقلنا لازم نختم اليوم ده باحلى سندوتشات كبده. وعايزه اقول لكم ان امبراطور الكبده مش بيعمل كبده وسجق بس، لا ده مطلع امبراطور بجد. المحل عنده تنويع رهيب في الاكل، وبيعمل كمان اكل سوري وكريب وبيتزا وكل حاجه ممكن تيجي في بالكم. يعني لو خارجين عيله او جروب صحاب وكل واحد نفسه في حاجه، المكان هنا هيراضي كل الاذواق. والريحه لوحدها كفايه، هي تقريبا اللي شدتنا بعد ما كنا خلاص مروحين. احنا طلبنا كبدة وسجق، وبجد يا جماعة الاكل كان تحفة وطعمه مظبوط بالملي. والجميل هناك ان الاسعار بجد على قد الايد وكلها في المتناول. وبكده نكون ختمنا يومنا المليان تفاصيل ومفاجآت في وسط البلد، من اول الكنافة بالقشطة للروف والقهوة لحد سندوتشات اخر الليل. وهنا كنا بنقول لهم ان احنا بنصور فيديو على اليوتيوب، وكانوا بيقولوا لنا ان اي حد هيجي تبعكم وياكل كبدة وسجق هنعمل معاه الواجب. خلصنا يومنا الحمد لله وركبنا المترو وفي طريقنا خلاص للبيت. المنظر كان من شباك المترو يجنن. انوار مصر بالليل بجد ليها سحر خاص وممتع جدا وانت بتتفرج عليه والمترو ماشي. المنظر ده خلاني اقول ان دي احلى قفلة لخروجة النهاردة. يومنا كان مليان روقان واماكن جميلة، واتمنى تكونوا استمتعتوا بالرحلة دي معايا من اولها لاخرها. وبالمنظر الرايق ده لأنوار مصر بالليل من شباك المترو نكون وصلنا لنهاية فلوج النهاردة. بجد كان يوم زي العسل مليان روقان وأماكن جميلة، وبقيت مبسوطة جدا وأنا بشارك معاكم كل التفاصيل دي من أول الكنافة والروف لحد الكافيه وسندوتشات آخر الليل. لو عجبكم الفيديو وعشتوا معانا الأجواء ما تنسوش تدعمونا باللايك الحلو بتاعكم وتشتركوا في القناة علشان تكبر بيكم وليكم. وقولولي في الكومنتات ايه اكتر مكان عجبكم ونفسكم تروحوه. اشوفكم على خير في خروجة جديدة وفيديو جديد. مع السلامة.